اهلا بيكم. انا ايهاب منير، سيرتيفايد انستراكتور من اوتوديسك و 3 دي ارتست، وحاليا جيم ديفلوبر، وبشتغل في المجال من حوالي اكتر من 12 سنه. في بعض المصطلحات ابتدت تظهر في حياتنا دلوقتي، في بعض مننا مثلا ما بيعرفهاش، فاحنا عايزين بس نوضح الفكره او الفرق ما بين كل مصطلح والتاني. عندنا مصطلحات زي الفي ار، اي ار، والام ار، والاكس ار. لما نيجي نتكلم في الاول على الفي ار اللي هو الفيرتشوال رياليتي، اللي هو الواقع الافتراضي، وده فكرته ببساطه ان هو واقع كله بيتم او بيتعمل قائم على الكمبيوتر، يعني مفيش اي حاجه حقيقيه موجوده او ملموسه. الفكره كلها ان هو كمبيوتر جنريتد، يعني مفيش اي حاجه موجوده، انا بس كل حاجه بعملها او بصنعها داخل الكمبيوتر، واقدر بعد كده ادخل جوه العالم ده واتفاعل معاه واتعامل معاه عن طريق اجهزه او معدات مخصوصه لحاجه زي كده، زي الهيدسيت او النظارات بتاعت الفي ار، واللي طبعا بنشوفها في المولات او في الشركات او في بعض الملاهي الكبيره. دي كلها فكرتها قائمه على ايه؟ ان انا بلبس النظاره وببقى من داخل النظاره، بعد ما البس النظاره ببقى جوه العالم ده، وبقدر عن طريق سنسورز او بقدر عن طريق اجهزه ثانيه اللي هي يعني حاجات بمسكها في ايدي كده، اتعامل مع العالم ده واتفاعل معاه وكاني جواه فعلا. تمام؟ طبعا حاجه زي كده بتدخلنا في مجالات تانية، يعني مش شرط ان انا العب او ان انا استخدم حاجه زي كده في اللعب وبس، لا، حاجات زي كده اقدر استخدمها في مجالات تانية زي الطب، زي التعليم، زي الهندسه او غيره. احنا مع بعض هنا في شركه من اكبر الشركات المنتجه للالعاب في الشرق الاوسط والبوست برودكشن، ومعانا دكتور اني السي او. هاي، هاو ار يو؟ وهي هتستضيفنا النهارده وتاخدنا في جوله كده في الشركه ونفهم منها البروسيس والخطوات والورك فلو بتاعت الجيمز والبوست برودكشن بتتم ازاي. ويلا تعالى نشوف. ليتس جو. The new technologies like augmented reality, virtual reality, mixed reality, they are very immersive and they are very interesting because they are well advertised and make a lot of noise. But as every new technology doesn't mean that this technology can necessarily benefit you. A technology can only benefit you if the project that create with this technology is designed in particularly to fit your project, to reinforce your project, reinforce your message, and use towards the benefit of technology itself, not towards the limitation of the technology. Just using a technology just because it's popular may not benefit your brand and your product. Like programming-wise, every designer who designs VR can design also AR applications and mixed reality applications. The difference comes into the final application. How does it look like? When we have augmented reality, we are in the real environment and we get some elements from it and we kind of augment them and make them virtual. So we mix into the real environment, we mix virtual elements. دلوقتي احنا هنا هنشوف الجيمز بتتبني ازاي، ونشوف البدايه هتتم ازاي بكل الخطوات مع بعض. اوكي، هنا هو بيتكلم بيقول ان هو البدايه من بعد ما ناخد الفكره بيبتدي بقى الراجل اللي هو المتخصص في الرسم يبتدي يرسم الكلام ده على ورق او على سكتشز، وعن طريقها بيبتدي بقى ياخد الزوايا ويبتدي بقى يقسم المشاهد بتاعت اللعبه او الموفي اللي هيتعمل. عندنا بعد كده الاي ار. الاي ار ده هو مجرد حاجه شبيهه بالفي ار، اللي هو فكرته بس ببساطه ان هو عالم تاني برضو افتراضي موجود، لكن بقدر ادخل عليه عن طريق تابلت او موبايل. تمام؟ ان هو بيظهر لي او بيعمل عمليه اسقاط او بروجيكشن حوالين المكان اللي انا فيه، وبيظهر العالم ده، وبرضه اقدر اتفاعل معاه عن طريق الموبايل او التابلت. طبعا اكتر الامثله الشهيره للموضوع ده اللي هي لعبه بوكيمون جو، اللي هي طبعا يعني غزت العالم في ايام واسابيع قليله للكواليتي بتاعتها والفكره بتاعتها الجديده، اللي هي عن طريقها زي ما اتفقنا ان انا ممكن بس بالموبايل اشوف حاجه قدامي هي مش موجوده اوريدي، لكن بيحصل ان الاسقاط بيظهر على المكان بتاعي او المكان اللي انا فيه، وبيظهر الشخصيه او الحاجه اللي موجوده. نفس الكلام برضو اقدر اشتغل بيه في او اتعامل معاه كانه حاجه قدامي، مثلا لو حاجه علميه او حاجه طبيه او تعليميه، اقدر برضه اتفاعل معاها واتعامل بيها بنفس الفكره. دلوقتي بقى ندخل للمرحله الثانيه اللي هي الموديلنج. ازاي بقى انا باخد الرسم اللي احنا عملناه ده على السكتش ونوصله بقى ان هو يبقى مجسم 3 دي عشان نبتدي المشاهد بتاعتنا.
هو هنا بقى بيتكلم بيقول ان احنا بعد ما بنخلص مرحله الموديلنج بيبتدي بقى يظهر الكلام ده بان هو يحط ماتيريالز ويحط خامات عشان يظهر التفاصيل. طبعا كل جزء لازم يتبني بتفاصيله كامله عشان اقدر بعد كده استخدمه واقدر اظهر الكلام ده على سواء اللعبه او الجيم او سوري الموفي اللي احنا هنشتغل عليه. So, like every project, the first is to start with an idea, with a concept. We do have concept art which supposed to illustrate the idea, so to match the world of imagination of one person to the other 10 people around the project. We start separating the project on small pieces. So from where we need to start, how to shape the idea, what kind of resources we're going to need, and what needs to happen inside a game, and how we're going to reach the final destination. Normally, this is a pre-production period which depends on the project, can take from 2 weeks to 1 month and a half. We get together, we identify all of these small steps, and after that we are trying to execute piece by piece. Of course, into the game design, we have different type of artists and different type of people. So we do have artists which are connected with creating drawings, people which are working in the 3D industry and creating 3D models and animations. And we have also a programmer team. These are a team of people which are working on a C++, C#. We're using different game engines which are supposed to assemble the project from one to assemble the project from the game design to the final programming game. This is Dimo, and he will showcase this game, which is called Arabian Heroes VR game. It's a cognitive cognitive training game about attention and different type of attention. What he will have to do as a game rule, it's a very short game. It's made for events and for entertaining. So the idea of the game is we have to shoot all the black crows. We have to avoid the white crows, and the oryx is bringing bonus in the game. At the same time, we have to protect from the throwing stones towards us. So there's a lot of skills that are involved, and actually if you start playing, you will see it's quite addictive. We have an internal competition in between ourselves in the office, and Dimo is actually the leader and the master of the game, but he also participated into the game development, and as he's one of our generalist colleagues. أنا بتكلم عن مرحلة التحريك بعد ما خلصنا الموديل وخلصنا المشهد كله وبنيناه كله. ندخل بقى في مرحلة التحريك اللي هي بيبقى فيها الكاركترز والمشهد كله بيتحرك، سواء مثلا الكاركتر أو المشهد اللي حواليها يبقى فيه تفاعل معاه، مثلا زي المشهد اللي شفناه ده الطيارة اللي هو فيها يحصل مثلا حركة للكاميرا عشان مثلا في هبوط أو في حادثة أو أي مثلا حاجة زي كده. غير كده طبعا الكاركتر بيتحكم او بيتفاعل مع المشهد بان مثلا في اجزاء تتحرك غيره، يعني مش شرط بس الكاركتر هو اللي بيتحرك، ممكن يتفاعل مع المشهد نفسه من زراير مثلا او حاجات زي كده. ودي مرحله التحريك اللي بعد كده بقى نشوف المرحله اللي بعدها. عندنا بعد كده الام ار اللي هو الميكست رياليتي، اللي هو فيه هنا فكرته اللي هو بخلط ما بين الفي ار والاي ار. وده اقرب مثال برضو عشان يبقى فاهمين الفكره، اللي هو يعني حاجه زي ايرون مان، يعني كان في الفيلم او قبل الفيلم برضو كان في امثله زي كده، ان هو مجرد ان هو بيلبس الخوذه بتاعته او النضاره مثلا بتاعته بيظهر قدامه قوائم وشاشات وحاجات زي كده، وبعد كده بيبتدي بايده يتفاعل معاها وبيتعامل كانها موجوده فعلا. فده برضو اصبح حاليا موجود، يعني برضو في نظارات خاصه دلوقتي انا اقدر في البيت اشتري نظاره زي كده، ممكن هي بس تبقى غاليه شويه،
لكن ممكن انا اشتري نظاره زي كده واتفاعل بحاجه زي دي. يعني مجرد ما البسها بيظهر معايا سواء اذا كنت مثلا هيبقى في لعبه او في حاجه علميه او في اي حاجه مثلا هشتغل عليها، بتظهر قدامي بشكل ظاهر وبرده عن طريق اسقاط. بس الفكره كلها انا بتفاعل معاها بشكل كامل كانها موجوده، لكن هي طبعا هي مجرد اسقاط زي ما اتفقنا على السطح اللي انا واقف حواليه. والفكره كلها ان انا بعد ما اتفاعل معاه بيبقى حاجه اوريدي موجوده، زي ما برضو ما اتكلمنا ان هو ممكن يبقى حاجه زي ما يعني علميه او تعليميه، ممكن برضو استغلها في حاجه زي دي. هنا بقى دي المرحله الاخيره اللي هي مرحله الاخراج النهائي، الريندرينج، ودي بقى اللي بتجمع فيها كل شيء احنا عملناه سواء موديلنج او انيميشن او ريجنج او كل حاجه. احنا بقى ايه بنخلص وبنحط بقى المشهد بتاعنا بعد ما نكون اتاكدنا ان الماتيريالز والانيميشن كله مظبوط عندي. بنوصل بقى للمرحله دي ان احنا عايزين بقى نخرج الكلام. طبعا هو بياخد يعني اطول حاجه مثلا بتاخد عندي وقت، لان هو بيبتدي يحسب كل مربع من دول، بياخد على حسب البروسيسور والجهاز اللي انا شغال عليه، بيبتدي بقى ياخد وقته. طبعا كل ما بيزيد الوقت او كل ما بيزيد الكواليتي طبعا بيزيد الوقت عندي. وطبعا دي المرحله الاخيره والاهم طبعا في النهايه اللي هي بتخرج لي الشكل النهائي، وعن طريقها طبعا خلاص انا ببتدي ادخل في المرحله الاخيره اللي هي بعدها، لو انا عايز احسن بعدها اللي هي الكومبوزيتنج، او يعني لو حبيت اضيف مثلا او اعدل في الالوان او حاجه زي كده. لكن في مرحله 3 دي هي دي اخر مرحله من المراحل بتاعتي. After we finish with the rendering, we have different passes which needs to be composed. So we go to the 2D process called compositing, where we assemble all of these small nodes are actually parts of the render to create the whole image. For example, we render some of the pieces separately to be easy to follow and easy to assemble later on and to create a different effects. We render different passes with different effects on them later on, uptouched, raw shadows, reflections, ambient occlusions, and etc. Then we have the guys into the plane, which will be composed on top of this forest, in this case where a crash is happening. We have also a broken glass window which needs to be attached separately to this scene and rendered assigned together with the different type of masks we're using for that to come to a final composited render with all of the pieces which are happening inside. So this process is called compositing. It's extremely important to do the post effects, the post-production look good at the end. After we finish with the compositing, the latest stage of the work is editing and adding the sound effects and the music. So we have one big timeline where we start placing shots by shots, all of them rendered and composited and placing together additional effects on them and etc. to identify how the effects will look like with the music on top of it. And when we are ready and happy with all of the details, we are rendering the whole piece together, and we will going to see something like How do you understand this? So when are you gonna teach me that physics stuff? Can you do it now? Now? What about now? we have a voiceover recorded. The characters are talking inside, so we use the motion capture device for some of the animations to make them matching better when we see the girl and the boy talking. We have a different type of effects when the plane is crashed, so we're using a different type of animations, both combinations with motion capture and with the hand animation.
عندنا بعد كده النوع الاخير اللي هو الاكستندد رياليتي اللي هو الاكس ار، وده النوع الاخير او ده اخر ما توصلت له التكنولوجيا الفتره دي، واللي هو ممكن يعني يبقى خيالي شويه بعض الشيء، ان هو كان من زمان من بعد اينشتاين والنظريه النسبيه والكلام ده كله، كان كل العلماء بيركزوا في حته ان ازاي انا اعمل انتقال اللي هي التليبورتيشن. ففكره التليبورتيشن طبعا فيزيائيا صعبه جدا وتعتبر مستحيله يعني، لكن عن طريق الاكس ار ممكن نعملها، لكن طبعا مش بنفس الفكره او بنفس الطريقه. فكره الاكس ار اللي هو الاكستندد او الواقع الممتد، ان هو بيسمح لي ان انا وانا في مكاني اتنقل لمكان تاني، بس مش بشكل فيزيائي، يعني انا جسمي موجود زي ما هو في مكاني، لكن بيحصل ان انا بعمل 3D سكاننج، يعني بعمل مسح ثلاثي الابعاد لجسمي بكل التفاصيل بتاعتي، واقدر بعد كده اعمل لها اسقاط برضو لكن في مكان تاني، والحركه اللي انا بعملها في مكاني تتنقل هناك على طول، يعني بشكل لايف، كأن انا موجود هنا وهناك في نفس الوقت. فده يعتبر برضو تطور لفكره الفي ار والاي ار والكلام ده كله، وده اخر حاجه وصلنا لها. برضو حاجه زي كده بيستغلوها العلماء في التحكم في الالات، يعني انا مش مجرد ان انا باخد الشكل بتاعي او ال 3 دي سكاننج بتاعي وبنقله في اي بلد تانية وخلاص، لا انا ممكن وانا في مكاني ادخل مثلا لجهاز زي مثلا ابسط حاجه برضو عشان نبقى فاهمين الفكره دي، اللي هو الطياره اللي مثلا بدون طيار، او ان انا اتحكم في آلة موجوده برضو في بلد تاني، او ان انا اعمل عمليه جراحيه عن طريق برضو آلة بس وانا في مكاني، يعني مثلا دكتور في دوله ومطلوب ان هو يعمل مثلا عمليه في دوله تاني، فمش شرط ان هو يسافر او يروح بشكله كله او بشخصيته او بجسمه للدوله التانيه، لا مجرد ان هو في مكانه وعن طريق الاكس ار يقدر يعمل العمليه بس بتحكمه عن في روبوت او في آلة هي اللي تعمل العمليه دي مكانه. فده يدل برضو ان ده تطور، وطبعا يعني اكيد المواضيع هتتطور اكتر من كده وممكن يبقى ظهر حاجه تاني، لكن هم دول 4 مصطلحات الموجودين حاليا في حياتنا. So I will show you a little bit more of our work, which is on different posters on the wall and on some of the computers. So as far as you can see, there are different type of projects that we have done. So this, for example, is a visualization of the newest project development here, City Land Mall, which is a unique project by the same developers like Dubai Miracle Garden. It will be open this year, so it's really unique mall and a garden concept all in one. This is a visualization of one of the newest islands. It's a concept phase of the newest islands even before the architect work on it. It's for one of the biggest developers over here. So very often we work before the architects if we want a decision maker to approve a concept on a large scale, so they can decide do they want this development or not. What is interesting about games is that they allow learning by doing. So when we learn by doing, we retain 90% of the information. Also, it's proven that learning by games, it's actually 10 times higher retention of information than any other methods. So gaming and gamification is a very powerful tool to reinforce learning and make the kids learning faster. And of course, we are living in a digital era. Right now, every kid starting from 2 years old has a tablet. So they're used to gaming, they're used to interact, and they're expecting everything to be moving, everything to be interactive and to be fun and interesting. So that's why the game market is very interesting for educational projects. Using new technologies only helps because more immersive, more interesting, everybody wants to try,
and from the educational perspective, the educators, we are always searching new methods and new tools how we can attract kids into better learning. This is a project which is in the JVC, building a small developer who invested into visuals to enhance his sales. This is a visual effects experiment for a luxury car, and this is actually a video. It is just the poster of the video. This is called Malaysia Dream. It is an artist representation of something that we've seen in Malaysia, in Borneo Islands. And this is a recreation affiliate Nasuf of what he has seen through his eye of an artist. This publication got very much liked, and we have been invited by Duncan Evans, the founder of the 3D industry, and he has made this publication, and he invited to publish a tutorial of Malaysia Dream, how we made it. عايزين بقى نتكلم دلوقتي عن مجال الجيمز وازاي بقت حاجه مهمه ورئيسيه في حياتنا سواء بشكل مباشر او غير مباشر. والجيمز هنا طبعا احنا يعني غالبيه الناس او الاطفال بشكل عام بتحتاجها لمجرد التسليه. لكن الجيمز ممكن تبقى مجرد يعني اكبر من كده، يعني مش مجرد ان انا اتسلى بيها او حاجه تضيع فيها وقتي وخلاص، لا انا ممكن استغلها في حاجات احسن من كده بكتير. مثلا في مجالات زي التعليم او في الهندسه او في السياحه او في الطب ممكن استغل الجيمز. يعني انا ممكن اشوف جيمز او الجيمز اساسا تبقى مصنوعه علشان توصل لي حاجه معينه من الحاجات دي. يعني انا مثلا يبقى عندي في الكمبيوتر بتاعي او في التابلت او في غيره او على الموبايل بتاعي في جيمز خاصه مثلا بالالعاب او خاصه بابحاث علميه او خاصه مثلا بابحاث فضاء او غيره، اقدر من خلالها اتعلم واوصل لحاجه. يعني انا مش مجرد ان انا لازم اتعلم او ان انا العب واضيع وقتي في جيم وخلاص، لا انا ممكن استغلها في تعليم، وده اللي مطلوب. يعني احنا مثلا مش عايزين يبقى وقتنا كله خاص بتضييع الوقت في التسليه وخلاص. يعني ممكن طبعا اتسلى بيها وكل حاجه، لكن المطلوب مني ان انا استغلها وان انا استفيد منها. يعني مش مجرد ان انا اضيع وقتي، لا انا لازم استفيد من حاجه زي كده.